تعلن منسقية الجامعات في شمال وشرق سوريا عن تمديد فترة المفاضلة في جامعاتها الثلاث: جامعة روجافا، جامعة الشرق، جامعة كوباني. وتكون مراحل المفاضلة وتواريخها الجديدة حسب الجدول التالي: التسجيل في المفاضلة من 31/7/2021 لغاية 30/8/2021. الامتحان العام 1/9/2021. امتحان اللغة 2/9/2021. إعلان نتائج الامتحانات 9/9/2021. كتابة الرغبات 11/9/2021 لغاية 19/9/2021. المقابلة من 20/9/2021 لغاية 24/9/2021. إعلان نتائج المفاضلة 30/9/2021. التسجيل في الجامعة من 2/10/2021 لغاية 10/10/2021. بداية العام الدراسي 10/10/2021.